ترى الحكومة العراقية هم حقها، هو مطر غزير بعدوا هذاك اليوم، وحتى يقولون هاي روسيا هم غرقت. عمي هذا الصرف الصحي ما يلحق، هذا الماي ما يلحق، والحكومة تذب ملايين. انا اخاطبكم على هاي قناتكم البغداديه توصلون صوت انور الحمداني وحسين الخشلوق الله يحفظهم. عمي انا ما اخلي ولا قطرة ماي تطيح على العراق. شلون حجي شلون؟ اسقف العراق بويا، اسقفه شنكو ونايلون من فوق وتراب وتبن تبن وسلطة مرازيب شحلاته بالشعيبه هناك. اكو هاي البواري مال النفط مشمره هناك بالبصرة. اسقفه اخلي مرزابين على السعودية، واربعة على تركيا، واربعة على الكويت، وستة وين اذبهن؟ بهذا بالفاو على البحر. حجي زين، هاي الفكرة يا تطلعها؟ انا طلعتها عمي، واذا يردوني الا اقول لكم انا سلطة، انا سلطة العراق بيدي. واذا خر العراق؟ ما يخر، كفيلكم الله، ما يندم نديد اخليه يا عمي والله. زين ايران تقبل على المرازيب على واحد، نخلي على ايران واحد مرزاب واحد يا وعلى عمي. تركيا؟ 4. يقبل؟ اي السعودية 20. ها. والله 20 مرزاب يا عمي، احسن هيك ويفيدنا، هذا يفيدنا بالحر، لا طقت محوله لا ردت محوله، احنا الكيبل نخليه صيف وشتاء السقوف، هم اللي عنده حمامات يصعد فوق يطير. يا عمي توكل على الله، الله وياكم.